ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. اللي ما يعرفنيش، دي قناتي يومات ام ادم، متنساش تشترك في القناه وحط لايك. النهارده بقى هنعمل ايه؟ هنعمل كيكه الروان اللي هي بالزبادي والدقيق السميد. طبعا اول حاجه هنجهزها اللي هي الشربات. هنحط 3 كوبايات سكر على 3 ميه وايه وعصره ليمونه ورشه فانيليا، وتاخد قلبتين ونقفل عليها. بعد كده بقى نحضر الكيك عشان يكون الشربات ايه بارد. هحط هنا 3 بيضات بحراره الغرفه او بدرجة حرارة المطبخ. هنا علبتين زبادي وعليهم حوالي ربع كوب من اللبن. لو ما عندناش زبادي وعندنا لبن هنحط على الكوب زبادي كوب لبن، هنحط عليه معلقة خل وعصرة ليمونة وهنسيبه شوية، هنلاقيه عمل ايه زي الزبادي كده. هنا بقى احط الكوباية زيت يكون نضيف، يعني ما يكونش ليه ريحة وكده، يعني يكون ايه زيت للكيكات والكلام ده. هحط هنا بقى عليهم حوالي كده نقطتين من الفانيليا السايلة. الفانيليا السايلة دي حلوة في كل حاجة بس ما عدا رز بلبن، بتغير طعم الرز. وبعد كده بقى احط ايه مج، وانا معايره بمج واحد، مج اللي هو بتاع الشاي بتاع اي بيت. هحط بقى مج وسكر، مج وسكر، مج ونص سكر على كل المكونات. وهحط هنا مج ايه سميت اللي هو بتاع البسبوسه. ممكن بقى تحطوا جوز الهند لو انتوا عايزينها ساده، يعني لو انتوا عايزينها ساده ما تحطوش جوز الهند. انا ما حطيتش جوز الهند عشان احنا مش بنحبه. احط هنا ايه كوبايتين دقيق على ايه على السميد، ماشي مجين من دول، ومعلقه كيك شيف كبيره، وذره ملح بتاع اي كيكات دي ما نقدرش نستغنى عنها. آه انا سبت شويه طبعا، حطيت يجي حوالي كده ايه معلقه شاي. بص انا هكتب لكم المقادير في صندوق الوصف طبعا، عشان ايه المقادير اللي انا هكتبها لكم دي ممكن تعملوها في القالب اللي هو الكبير، يا الصينية ايه مدورة اللي هي اللي هي الوسط، يعني اللي هي ايه الوسطانية، يا اما تعملوها في قالب يا اما تعملوها في ايه. انا هكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. وان شاء الله مش عليها تطلع ناجحة. ضربت بقى كل المكونات السائلة في الخلاط، وبعد كده هنزل بقى عليها بدقيق، وبعد كده هقلب ايه بالمضرب السيليكون دوت، يعني يا دوب بس ايه مش هعجن. انا هلف كله في اتجاه واحد كده، لفة بسيطة، يعني يا دوب بس ايه اخلط المكونات مع البتاع. ادي بعد ما خلطت هنا بقى كل المكونات، بص شايفينها سايلة خالص اهي. هجيب هنا بقى الصينية مدهونة زيت او زبدة زي ما انتوا عاوزين. طبعا هنا كنت مني لسه كنت جايبة ستاند، فكنتش عارفة لسه هتصرف معاه في التصوير يعني، فايه فتحسوا ان ايه اني انا مش عارفة اصور بس عامة الصورة طلعت حلوة يعني الحمد لله. هنزل باينة وهخبطها كده خبطتين، وبعد كده اكون مشغلة الفرن ايه قبل احطها في الرف اللي في النص. بعد كده بقى اول ما تاخد من الاطراف كده لون ذهبي هشغل الايه الشوايه. هنزل بقى عليها بكل ايه وهي الشربات بارد وهي سخنه. اول ما تطلع من الفرن هنزل عليها بالايه بالشربات. طول ما هي شايفاها بتشرب قدامك الشربات، تعرف ان هي كده ناجحه واستوت حلو. طبعا هتختبريها بخلة سنان الاول او بسن السكينه. طول ما هي بتحط لها كده وبتشرب الشربات، حط لها تاني، كل ما تحط لها تبقى احلى. هي خدت الكميه كلها او طلع سكرها مظبوط وحلو. طبعا بقى دي نحط كده جنب فنجان قهوه الصبح من غير سكر، او نسكافيه او كابتشينو اللي انتوا ايه بتحبوا تشربوه الصبح، شاي بلبن. ونحط قطعه بقى منها كده وناكل بقى، تبقى طعمها لذيذ جدا. هنا بقى اقطعها كده الخرط زي ما انتوا عاوزينها. وبعد كده بقى هي بصوا شايفين عامله ازاي من جوه، وكمان لما تبرد هتبقى احلى طبعا بكتير. اهي زي ما انتوا شايفين، بصوا جميله ولسه سخنه كمان. بس اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.